جاتني فكره، قلت خليني نعمل مكياج متاعي متاع العادي متاع تويكا في العشرينات على وجهي كريمة انا عزوزة، كيفاش يطلع المكياج. باهي، هيا توا خلينا نبداو المكياجو. donc باش نبداو بال bien sûr شو اسمه هذا يا ربي، primer. نحطو ال primer هكا في الوجه. حسن نغزر المراية حاجة ياسر احساس خايب، مش خايب، يفجع، يخوف بالحق، احساس يخوف على الاخر. تغزر المراية حاجة وتغزر هنايا حاجة اخرى، تقول حلمة. توا يا جماعة عملت ال fond de teint، حسيت ال fond de teint غطت لي les rides. توا نعمل ال fard à joues كيما نعملو انا توا. ياسر ياسر نحب ال fard à joues ال rose. الفيديو هذا وين نعمل فيه خليني نشوف حياتي بطريقة اخرى. et voilà، هذايا ملك عزوزة، اش قولكم؟ voilà، هذايا ال look نتاعي اليوم. البنات والله تفجعت، والله عرفتك اللي قاعدة نغزر روحي كبيرة في العمر عزوزة هنايا، ونغزر المراية واحدة صغيرة. ياسر ياسر تخوف، ياسر بالحق احساس خايب، وخليني نشوف حياتي بطريقة اخرى. معناتها خليني نقول مالك ما تغشش من حد شيء، معناتها ما عادش تغشش من حاجة ولا تنرفز ولا تقول كرهت حياتي وكرهت كذا. باش يجي نهار تتمنى ترجع العمر هذا، تتمنى ترجع على الصحة هذه، الوجه هذا، وال peau نتاعك هكا ما فيهاش des rides. راهو حتى مهما تطور العلم وكل شيء باش تعمل تبدل الجلدة نتاعك، filler، botox، علامات الكبر باش يظهر عليك، فهمتوا؟ donc مادامك في صغيرة كل شيء، استمتع بحياتك، خذ كل شيء بضحكه، حاول تفرهد le maximum، حاول اعمل اللي تحب عليه اعمله مادامك صغيره. علاش؟ خاطر راك شفتوني.